كونيتشوا ميناسان، معكم قناة انمي فور فن. فيديو اليوم هو فيديو عن أكثر 3 أنميات مظلومة في عام 2020. المرتبة الثالثة لدينا أنمي فاير فورس، والذي يعني بالعربية قوة النار. أنمي فاير فورس هو أنمي يتحدث عن فرقة إطفاء، ولكن ليس فرقة إطفاء عادية، وإنما فرقة مؤسسة لإقطاع الهومورابي، أي وحوش النار، الذين يتكونون تحت ظروف غريبة. هم رابيز، هم وحوش من النار، أصلهم بشر يتأثرون تحت ظروف معينة ويتحولون إلى هذه الوحوش، ولا سبيل لإرجاعهم سوى قتلهم وتخليصهم من هذا العذاب. بطل هذا الأنمي يدعى شينراكو ساكابي، الذي فقد والدته وأخيه الصغير، وكان يظن أن سبب قتلهما هو نفسه، لأنه عندما تم قتلهم تكونت لديه شعلة النار تحت قدميه، وأصبح يملك قدما الشيطان. هذا ما دعاه الناس به. دخل شينرا إلى الفرقة الثامنة، وهذا في سبيل مساعدة وإنقاذ الناس كي لا يتكرر ماضي أمه وأخيه الصغير. وعندما دخل الفرقة الثامنة أراد أن يصبح بطل لكي ينقذ الناس ويحقق العدالة ويقضي على جميع الهومورابيز. وتم عرض الموسم الأول لهذا الأنمي في سنة 2019، وعدد الحلقات الموسم الأول هي 24 حلقة. صراحة كان أنمي أكثر من رائع، وتمنيت كثيرا أن يعرض له موسم ثاني، وقد تحقق حلمي هذا، وقد عرض له موسم ثاني في صيف 2020، وقد انتهى الموسم الثاني لهذا الأنمي قبل 3 أيام. وقد رأيته أنمي أكثر من رائع، ولكن لا أعلم لماذا لا يتابعه الكثيرون. يعني الصراحة أنا أعتبره من الأنميات الأسطورية، فيه أكشن، فيه حماس، فيه قصة، فيه كثير شغلات يعني يشجع أن الواحد يشاهده، فأنصحكم تعطوه فرصة وتشاهدوه. وفي المرتبة الثانية لدينا أنمي 100 مان نو إنوشي نو يوني أوريوا تاتيريو. صراحة اسمه جدا طويل، لهذا ما قدرت أحفظه كامل، فالصراحة يعتبر من الأنميات الجميلة لسنة 2020. قصة هذا الأنمي تتكلم عن فتى يدعى يوتسويا، وهو طالب في الصف الثامن، ودائما يحب أن يعمل كل شيء بنفسه، ولا يحب الاعتماد على الآخرين، ويفضل أن يعيش في عالم لا أحد فيه سواه. ويتحقق حلمه بعد أن يرى فتاة تدعى شيندو آيو، وهي زميلة له في الصف، تنتقل إلى عالم ثاني، وهو كان معها في نفس الشعبة، ولهذا انتقل معها تلقائيا هناك. في البداية لم يصدق ما رآه، لأنه قد انتقل إلى عالم آخر يختلف عن عالمه تماما، وهذا العالم عبارة عن لعبة ويجب عليهم تحقيق مطالبها. في البداية هو لم يعرف شيئا عن هذا العالم، فقامت شيندو آيو وزميلتها بتعليمه كل شيء عن هذا العالم، وأخبروه قواعد العيش في هذا العالم. وأصعب قاعدة في هذا العالم هي عندما يموت الزملاء الثلاثة تنتهي اللعبة، وبهذا يموتون ويفارقون الحياة فعليا. ولكن إذا مات أحدهم فلديه فرصة في العودة والنجاة، وذلك بعد انقضاء مدة زمنية قصيرة. وإذا استطاعوا أن ينقذوه فيستطيعوا أن يعيدوه للحياة مرة أخرى. صراحة عن نفسي شفته من أجمل الأنميات 2020، وحسيته جدا مظلوم، لأن قليل ما لقيت ناس تتابعه، مع أنه أنمي يستحق المشاهدة لمن يحبون أنميات الألعاب والإيسيكاي. فأنصحكم تتابعوه وتنطوه فرصة، يمكن يعجبكم. في المرتبة الأولى لدينا أنمي جوجوتسو كايسن، وفي العربية يعني مكافحة السحر. الصراحة أنمي مرة أسطوري، ما أعرف ليش ناس كثيرة ما تتابعه، مع أنه من أول حلقة شدني. يعني الصراحة أحداثها حلوة نار، حلقة وحلقة الأحداث تصير أحلى وأحلى. ولمن لا يعرف قصة هذا الأنمي سوف أتحدث القليل عنها حتى لا أحرق عليكم. قصة هذا الأنمي تتحدث عن فتى يدعى إيتادوري يوجي، وهو طالب في المدرسة. في يوم من الأيام يقوم بزيارة جده المريض في أحد المشافي، ويقوم جده بتوصيته ببعض التوصيات، ومنها أن يساعد أصدقائه متى ما احتاجوا المساعدة، وبعدها يفارق جده الحياة. يظل إيتادوري يوجي التفكير في هذه الكلمات، وبعدها يرى أصدقائه من نادي القوى الغامضة، وهم يحاولون اكتشاف صندوق ما يحتوي على أداة ملعونة،
ولكنهم لم يظنوا أنها أداة حقيقية، وبينما هم يكتشفوها وحدهم يتضح لهم أنها فعلا أداة ملعونة وتقوم بجلب الكثير من الشياطين إليهم، حيث أن هذه الأداة هي أداة ملعونة تابعة لشخصية شيطان قوية جدا وأسطورية تدعى ليومين سوكونا، وهو شيطان أسطوري قاموا بتقسيمه في قديم الزمان إلى قطع، وكل قطعة منهم تحتوي قوة هائلة. وبسبب قوة هذه الأداة الملعونة الكبيرة جذبت الكثير من الشياطين إلى أصدقاء إيتادوري يوجي وأصبحوا بخطر، فكيف سيستطيع إيتادوري يوجي من إنقاذ أصدقائه وتحقيق وصية جده الراحل؟ تابع الأنمي تعرف الإجابة. الصراحة أنمي يستحق المشاهدة من ناحية الرسم والتحريك كل شيء، حتى من ناحية القصة فقصتها أسطورية، وأنصح الجميع بتجربة هذه التحفة الفنية. وهنا نكون قد وصلنا لنهاية حلقتنا لهذا اليوم. لو أعجبك الفيديو لا تنسى اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد، وإلى اللقاء في فيديو قادم. سايونارا.